التنمية مع الهبال، زيد الحيلة في كل مكان. ارواح تشوف في العيلة ولا في الجيران، كاين الشبعان والجيعان راح المعروف. همي ضحك صاحبي همي بكي، يشروا ويبيعوا بالكلمة، طرافيكا وقاع الحومة. الحياة لاخوه وين راهي يامات الحرمة، القدر والحشمة يا ابن امي يتبعوا المصروف. همي ضحك صاحبي همي بكي، يا الحاج الخضر عنده البيان والحقيقة لازم تبان. تبع وشوف يعرف عمر مدة وزمان، وعليه غلق كاع البيبان ولا مكشوف. همي ضحك صاحبي وهمي بكي، اقرا الزمن دير حسابك سي صلافي. همي ضحك صاحبي وهمي بكي، اقرا الزمان دير حسابك سي صلافي. همي ضحك صاحبي. يا خويا اروح ياكلوا والحاج ينقي، كلوا نقي voilà. صباح الخير يا بنتي. واش من خير يا بابا، واش من خير؟ واش ثاني؟ شوف يا بابا، اني جيت لدارنا، انا هذيك الدار والله ما نولي ليها. ها ثاني عاودت، كل يوم جيتي لداركم، يجي حابك نهار تقعدي في دارهم. دارهم دارهم، ما تعرفيش الصرف، دارهم دار زوجك، لا هي دار ابوك، دائما دار ما دارنا. وش بيك ثاني؟ كل يوم مدايقين مع الراجل هذا ولا؟ يا بابا كرهت منه عياني، خلاص خلاص. 15 سنة سيدي، لا كرهتي منه خلاص، راه قلت لك ولا قتلت ولا راني حابة وانا هذاك المصيبة ولا واش صرا ثاني صباح ربي؟ يا بابا ما شفتوش واش دار، عباك واش راه يدير؟ راهو مع دعاوي الشر، راه يدور مع ولاد، ما عندي ما نحكي لك يا بابا. عباك وقيله راهي يبيع فيها هذيك الحية. شنو هذيك الحية؟ راه يبيع فيه la drogue. يخليه يبيع la drogue. اخ بابا. ها كيفاش هذه يخليه يبيع؟ وقيله يبيع وقيله راه يدير فيه كلش. خليه. يا راكي لا راكي خايفة انت. ودوه الحبس. justement نحوس عليها انا هذا. يا خا قالت الحبس. خي خايفة نحوس يدوه للحبس ويضربوه ب 25 سنة ولا 50، يدوه perpète، يدوه ما يجيش خلاص، راكي خايفة، باه انا نرتاح، اني حاب شوفي، دعيت له كاميو يضربوه ما ضربوا، دعيت له دعاوي الشر ما جاتوش، يا سيدي يخبط ويولي راه كي ال pneu، راني نظل ندعي، انا ندعي اكثر منك يا بنتي سبحان الله، راني كارهو. ولادي يا بابا ولادي. ولادك يتكبروا بالعز كون يروح هو، مادام هو قاعد هو انا راني خسرت في راسي، كل صبحة جاية عندي ودوك كنت تروحي للدار تدخلي وانا نروح نحوس عليه. ندخل بابا ندخل ونقول لك حاجة، الخطا ن demander الخلع، j'en ai marre. واش تخلعي؟ راه خالعك. واش تخلعي؟ خالعي انا الخطرة انا نخلعك انايا. واش من خلع هذا؟ يا بابا نطلق ما نقعدش معاه. قداه من خطره، قداش من خطره وانا نقول لك طلقي تلحقي، لا انا بوليداتي مساكين، هاك تشوف كي النعجه بوليداتي ولادي شكون يدوهم، انا نسيتني انايا. لا لا بابا عزيز عليا، بصح هو هالخطره خلاص، لا لا هذه خلاص، انا نقول لك هذه خلاص. هو نسري نعني بليس كل خطره نقول لك هيا نطلقوه، ومن بعد تقولي لا لا هذا الخطرة هذاك لازم له الطلاق والطرطاق ولازم له كلش، لازم له المخبط. ايه يعني معاك يا بابا والله خلاص خلاص يا بابا. تقولي لي خلاص. شوفي هذا الخطرة نقول لك حاجة والله العظيم ون décider ندخلوا للشرع والله وتقولي لي حاجة غير نعمل. لا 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 خلاص خليني منه. لا لا راني معاك يا بابا. وين خليتيه درك؟ خليته شوف كان في الحومه تحت هذيك كيما الطوموبيل تاع عمي علي. بعدي روح دخلي ال sachet هذه ارميها لتحت وخليني ندبر راسي. والخلعه الخلع بابا خلاص الخلع. هنيني منه يا بابا والله غير عييت. ايه هي الصحة روح. صحة بابا، بالك على روحك يا بابا. الحاج جابك ربي. واش غير الخير ثاني تا ثاني. واش من الخير يا الحاج؟ واش بك؟ نسيبك عمر ماكش واش دار لي؟ واش دار لك؟ عندي عام وانا نتبع فيه عند رامي. اه كي لقيتو الفوق هنا عند دار سمير هذاك الفوق. اه نهضر معاه دراهمي قال لي ما نخلصش عندي دراهم وما خلصش. هيا قلت له كيف ما تخلصنيش؟ انا نهضر معاه زايدنا في الهضرة جبد عليا بدماغه راه الحاج. وهكا بعداه ضربك بدماغه. ضربني بدماغه الحاج. دماغ تاعو ضرب دماغ تاعك. ضربني بدماغه الحاج. ما صرا له والو هو. واش نقول لك يا الحاج انا ما بغيتش نضربه فيه وتشكتاه. ساعتها تضربو سيدي، جهامه كيما انت تنضرب ولا بيلي يا بوطو ينضرب. سيدي هذاك شو ضربك الله يبارك، شوف الراس اللي عندك يا سيدي، لو كنت تضرب باطي ما دير لها زلزال. ها سيدي ضربو ولا دبر راسك، واش دخلني فيه؟ انا راني محير منه، راني محير منه وليدي ما نكذبش عليك. اعطيوه ضربوه سقموه، انا عييت منه انا راه دوك قبيلة المراة بعد تقول لي la drogue، دوك ولا يضرب لي الناس، روح اشكي به. يا حاج بغيت نضربو ال référé يا الحاج نكملوا. لا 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 روح اشكي به، روح لل procureur اشكي به. انا حشمت منك انت. ما تحشمش مني، انا مانيش تحشمه وليدي، اخا انا اعطيك autorisation تاع الشكو، اشكي به وقول لهم يرفدوه، انا ماذا بيا يدوه للحبس وليدي، والله العظيم انا عييت منه، روح اشكي به. الله يبارك، شوف قد منك انت صاحبي، يد كيما هذه يا صاحبي نقول لك حاجة تملس حيط. الله يبارك الله يبارك الله يبارك، خلعوا دق لك خلعك هذاك. ما خلعنيش يا الحاج، انا sportif، انا نضربوني يكملوا كاع الحاج ولا ما خليتنيش. اسيدي ما تضربوش ما تضربوش، انا وجهي هذا ها هو، ها وجهي ها هو في وجهك، روح اشكي به، صاي نحي وجهي هذا خلاص، ملسه وجهي نخبشه، روح اشكي به، انا سرحتك باش اشكي به، باهي دول الحبس، روح درك كيما راك هكذا، ما تمسح الدم ما والو، روح درك ديرك الدار الشرع ولا روح البوليسيه اشكي به، يدوه درك، اشكي به اختلاس الصوارد والضرب والشتم، وقول لهم دخلنا للدار وسب لي ما ادعي اكذب، روح اشكي به وليدي. يا الحاج على خلينا من الشكوى وكاع، لا ما نديروش حاجة مليحة. واش هي؟ ونتفاهموا انا وياك وتسلكني انت تصفي معايا انت. نعطيك اللي عطالك. ايه روح الجهة الاخرى نكملها لك، انا اكثر منه انايا، روح الله يسترك، روح انا ما على باليش بك، روح منا كمل. نشكي بها الحاج. روح اشكي به دوك وليت تصفي. بعد تجي لي ما نجي ليك ما والو، روح. هو دارك سوارد ودار المشاكل وانا نسالك عليه، هذه مليحة هذه. انا نروح نشكي به. والله غير نضربك بحطبه للراس هذاك غير نكمل عليك انايا. واش بلارج وليت تعلى ذوك خلاص والله. لا الحاج اطلع فوق الكاميون قرديو. الله يبارك نقرديو هنا الفوق رانا نقصروا، خربت لها جدها وذوك عرشت الفوق. واش اللوح لك القمح هون؟ وش هي هاد المشاكل راك دير فيهم رمضان يا رمضان؟ السيد هذا اللي جيت راك ضربه فاتح له الاخر هذاك ولد مول الحانوت هذا. واش خبر عاجل صباحة ربي وين مول الحانوت؟ 16 هذاك ايه. واش بيه هذاك؟ يسالني 40000 وانا عندي 100000، قلت له روح جيب لي 60000 نعطي لك 100000 ويحكم 40000 تاعو، بدا يهضر ويكثر في الهضرة، قستو. كيف قستو راك فتحتو؟ قال لي ضرب لي بدماغ وسالك مليون وقال لي شهر هو يجري عقابك، ما تحشمش راك مبهدلني كاع في الدنيا، رمضان كل ما يجي رمضان هكذا المشاكل يا عمر، واش ندير معاك دوك نهبل انا ولا نخرج من عقلي؟ وعلاه يعني وعلاه؟ يا الحاج يعني انا دائما هكذا يسالني مليون شاري من عندهم morceau تراب ولا يا الحاج انايا ما تحبونيش، ما على باليش، لا ما تحبونيش، العقاله الظرافه الله يبقي عليا الستر ان شاء الله، بصح ما تحبونيش. شغل ما نعرفكش انايا، مرتك راهي في الدار بالكابه تاعها، راهي جات مع سبحة ربي. هذيك الكابة عمرها ما حلتها، العام مرزمه، ما تلقاش brosse à dents تاعها تقول لي خلعني. لا خلعني tellement كل يوم تخلعني، راحت لي الخلعة. انت اللي خلعتنا parce que راك تدور مع هذاك الاخر، وش هذه العفسة الجديدة هذه دوك اللي وليت تبيع la drogue عمر واش؟ اش بك الحاج نهار الشيطان، انا في رمضان ماكش تشوف فيا chef de parc، راني خدام على روحي يا راجل. وين خدام هذا؟ وين كنت تخدم هذا؟ هذا وين؟ سايدي ماريت عرجت الفوق، chef de parc البارح بيتت bien sûr، غدوه تقول لي pilote، كل ما تضرب كارو تخرج لي حاجة، ماشي غدوه نلقاك محل ب stéthoscope تقول لي راني chirurgien، وانا على بالي انايا كل ما تضرب كارو تبان لك خدمة. ابن عمي يحشم شوية، وهذاك كوازاكي والله غير مسكريه، والله غير نكملو، ولا نشكي بيك ونشكي بيه، والله غير هاد الخطرة غير دوك الحبس، ما نزيدش نصبر عليك خلاص، y en a marre دخلت لي في la drogue درك. واش دار السيد خاطيه مسكين خدام على ولادو، واش دار؟ خدام تبيع انت وياه في la drogue، الدنيا الكل على بالها، ما كاش واحد ما على بالو، ولا عمر دير لي هكذا، كل ما يلحق رمضان هكذايا. يا الحاج انا شوف لو كان يعطس فيل في كينيا يقول لك عمر اللي دار له الشمه في خلوفته، دائما هكذا اللي تتحرك يسمى موراها، هاك تشوف فيا خدام على روحي. وشوف نقول لك انا دارك والله ماني مولي ليها العرفة، ça va؟ والله ما توليش خلاص، ما توليش حتى الميلود، واش من عرفه؟ اقعد ثم في دارك، ماكش فيك النيف، كمل على الهضرة هذه اللي راك فيها. راني هنا بعث لي فطوري ولا زدت جيت لك مانيش راجل. والله زاد لعبك فطورك الله يبارك، وانا بعث لك بالك حتى على الفراش باش ترقد، ونزيد ندفيك والتلفزيون، بالك ندير لك بلازما الفوق. شوف دوك نبعث لك الفور البو هدمه، والله غير نحكم هذاك الكوازاكي نحوس عليه اللي هبل الناس، ومن بعد سوق سوق. يا وسيدي اختي السيد الحاج والله غير خاطيه مسكين خدام على وليداتو، يعني لا راك ديرنا دوك في المشاكل. برك ما تمسخر على روحك. تجاني حاير، حاجة ما فيك مليحة عمر، لا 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 ما حبيت تشوف صنف مليح، صنف حاجة دايرها مليحة ما كانش، راه ربي ان شاء الله تطيح من ثم، ان شاء الله تطيح عليك الشجرة هذيك يا رب العالمين منك. فكرني كيف خطبتني في نسرين وديتها. يا اخي مانيش انا يا اخي، بابا الله يرحمه هذيك الهضرة تاع بكري الطفلة للطفل باسيتو ناكل. هذه هي، ما نقول لك حاجة عمر، شوف انا دوك مباسيك، والله يا ذاك كوازاكي ماني طالقو، والله ماني صابر، والله غير دخلتك الحبس ولهذيك الشبه نجيبها لك البوهدمه باه نوريك حاجة يا ربي. اخا واش دار لي عمر؟ حاجة ما درتها لي مليحة، خرجتني من جلدي من عقلي، راح نضبع، راح نولي انا مهبول درك. لا اله الا الله محمد رسول الله. دير حاجة مليحة في حياتك يا سيدي، دير حاجة مليحة هكذا واحدة واحدة، والو والو. الناس الزينة الله الله واش دير، هذا نسيبو كذا، هذا نسيبو كذا، نلحق انا نسيبي عمر. عمر. يعمل لك العينين ان شاء الله. نحي ذوك النواظر. لا الشمس. نحي النواظر باه نشوف عينيك. مانيش نشوف هاي parce que راهم طايحين، capot طايحين، ال rideau راهو طايح. والله لا بسيطك. شوف والله غنشكي بك، شوف نجيبهم لك العشية الجدرميه اصحاب السناسل، والله غير الزبايطيه العشية يكونوا عندك، والله يا قالوا غير الزبايطيه غير العشية يكونوا عندك. هاك شوف تعرف الحاج ما كيف داير. والله راني نهبلكم، والله راني نتلاكم، والله راني نهرجكم. تزوجوني وانا صغير. طرف تاع 100 و200 غير خليني منهم. اروح بالمليون تلقاني قاعد في ال pneu تاع تراكتور، تلقاني بدل ال pneu ما تجيش ليا، خاطر الدولة راهم يدوروا. صح voilà متوعر لي في روده، موعر ولاد الناس موعرهم في ديارهم، وانت متوعر لي في روده. واش سي كوازاكي ذوك ما تحشمش؟ لا الحاج نحشم. ما تحشمش؟ لا دوك هذاك واحد حاكم باسط في روده جيتو تجيني والله كيف باسط في روده. شفت واحد انت قاعد في روده باسط، لا حول ولا قوة الا بالله. ما زيدش دور بن سيبي عمر، ما زيدش دور به، خليه عنده وليداته وسيدي. ولا انا عندي القطوط. ما على باليش بيك عندك ولادك، ما على بالكش بيهم نتايا. نسيبك راهو كبير ويعرف صوالحو، ماشي انا اللي نروح ليه، هو اللي يجي ليا. يجي ليك. اه الحومه كل خسرتوها، ما تحشمش نهار كامل وانت طرطك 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 تبيع في la drogue، احشم شوية. الحاج نعلم بليس على رمضان دينا في تكيات ولا غير عيب عليك. انا ندير لك تكيات انا، لا راني في البوسطه انا. واش معناتها هذه تبيعوا la drogue ترجعوا في الناس؟ راك شكشوا فيها. تبيع la drogue وانا على بالي والناس الكل على بالها، اللي تهضر معايا يقول لك كوازاكي كوازاكي كوازاكي، هبلت الناس يا صاحبي. دوك اللي تصرا كوازاكي. ها اللي تصرا كوازاكي. هاك ماكش قادر تهضر خلاص، راك معتلم. الصيام والله غير راك معتلم، والله غير راك درك راك ما يجوزلكش رمضان. احشم احشم يا سيدي، وشي هذا؟ احشم شوية احشم شوية. على انت اللي تقول لي يجوزي ولا ما يجوزيش؟ نعرف انايا كيف نقول لك يجوز ولا ما يجوز، نعرف la drogue تاعك هذه c'est bon. او انا احترمتك شو جار وكبير في عود بابا، ما تزيدليش الكلام. على بالك رمضان واش وما نعرفش روحي تاك واش ندير واش ما نقول. واش دير؟ واش راح دير؟ اهضر يا سيدي، واش راح دير؟ احكم فيه انت ماشي انايا. نسيبي ما تزيدش تدور به. يروح قول هو ما يزيدش يدور بيا. لا لا انت ما تزيدش تدور بيا، انت اللي راك تطرف في la drogue وتبيع فيها، وراني رايح دركا directement باسيك انت وهو. والله غير نشكي بكم انت وهو، والله ما نخليكم. شوف قبل العيد هذا يا انت يا هو، يا انتم تدخلوا الحبس يا ندخل انا الحبس. لا لا ندخلوا الحبس جي معانا الحاج. نجي معاكم انا normal. ما نروح وحدي. شوف والله غير نبهدلك يا وجه تبهديل، ما تحشمش. شوف سبحان الله ربي ما خلاك حتى حاجة، كش ما خلالك هاك طلع في الفيلات، هاك تركب في الطوموبيلات ومن بعد على ظهر الناس. شو الحاج انا عندي حباب ربي نسحق طوموبيل يسلفوا لي، دوك تكيل هذوك اللي تشوفوا عنده طوموبيل يبيع la drogue ولا كيف؟ طب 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 بويك ما كانش هكذا بعيد شر، بويك كان فلاح وكان لاباس عليه وكان وليد فاميليا ونعرفو très très bien، كان يخدم معايا مسكين عند القاوري. بصح انت لمن خرجت؟ لمن خرجت يا وجه الشر؟ لمن خرجت؟ حاجة ما حاكمه في وجهك، كلش راهو مدور. سبحان الله ربي يدور لك وجهك. لا الحاج سما دوك راك تعاير فيا، احترمناك احترمناك ما حبيتش تحشم الحاج. مازال تقول لي احترمتني، تلاح في جدك دوك التبرده تاعك هذه، واش بيك ما تحشمش ولا؟ ربي ضحك صاحبي.